انت خايفة تعاودي تزوجي لا تخاني الا فهمت من هضرتك. انت مازال ما شفتيش تا الراجل ما تلاقيتيش معاه وخايفة. هادشي اللي كنشوف دابا قدامي راه ما تيبشرش بالخير. اشنو كتشوفي؟ كتشوفي الرجال كيخونوا بزاف؟ كنشوف داكشي كثير. حتى النساء كاينين حتى نساء كيخونوا. لا ولكن لا. المرأة ملي كتصافي كتحن على زعما العواطف ديالها كيستقروا على شي راجل، تتمشي كاملة بالجوارح ديالها، بالاهتمام ديالها، بالرعايه، بداك الغريزة ديال الام كتغلب، كتحضن على داك الراجل. في معظم الحالات كاينين des exceptions، اكيد في اي تجربه علمية كيكونوا des exceptions، ولكن الاغلبية من الرجال اللي بعدا انا اللي كيقرب جهتي كنكتشف انه كما قلت في اغنية ديالي طاكسي عمومي، طلع ويهبط يخرج داك الشيء كثير بزاف. يعني واحد كنسميه انا ولات معاملات بحال تيتعاملوا مع التقاشر، كتشري بزاف وما كيديروا بزاف ديال les femmes باش اللي تقطعات يبدلها، اللي توسخات يبدلها. كتقولي بان الراجل كيتعامل مع المراة بمبدا التقاشر؟ انه المراة انسان، وانسان عزو الله وعزها والديها، ما يجيش يدير ليها بحال يدخلها في ليستا مع بزاف ديال les femmes بحال شاري 20 تقشيره. فمن هذا المنبر كنبغيو نقولوا لاي امراة انت ماشي تقشيره، انت انسان عزك الله وعزك والديك، ما تخليش شي واحد يبهدل بيك.